ادخل. صباح الخير. صباح النور، اهلا وسهلا، تفضل عمي، امر خدمة. خادم ربك، شنو يا عمك عندي فقرات. بقرات؟ يعني هوايش؟ شنو هوايش؟ بيا جوبه قاعدين احنا. انت تقول ترى احنا مو شرايه. لا عمي، مو بقى، فغ فغ فغرات. فغرات. اي والله اي والله. شنو فغ فغ؟ مبتدا وخبر. اي خوش. يعني تنصب على الاول وتكذب على الثاني. هي ايش؟ هي بالقواعد هيك. اقول لك عمي انا عندي تعيين. تعيين؟ اي. انت والله بطران، وينك تعيينات؟ ايش قد قديم؟ وينك تعيينات؟ هو انا موظف على العقد ويطلعوني سندلوخ، وينك تعيينات؟ مش تعيين جديد. اعادة تعيين. اعادة تعيين. اي. ليش قبل كنت تشتغل؟ انا؟ سفير كنت. سفير؟ ايه. يا دولة؟ يا دولة، وش ما سفير بعد عمك؟ وانا اقول. لا كنت شنو حارس. حارس. وبطلت ورجعت للحراسة. تريد تكمل؟ اكمل. شو تكمل حراسة عليا؟ شنو حراسة عليا؟ لا شو تشتغل؟ لا يعني اكمل حراسة بس. ان شاء الله. اي والله هذا ال file مالتي. بسيطة بسيطة. لازم ما عرفتني. ولا ازغرم بيك، يوميا 1000 معاملة نمشي. صار لي 14 يمك. يوميا 1000 موظف اشوف. الله يساعدك. هاي المعاملة بعد عمك. نور. هاي طيب عمي حشاك من نقص، معاملتك بيها نقص اوراق. لا كل معاملتي كاملة، انا اقول لك صراحة نقص ورقة واحدة. شنو هي؟ شهادة وفاتي. عمي جاي تشاقى وياي؟ شنو علمني بشغلي؟ هو انت الموظف انا الموظف. على كيفك عمي. يوم معاملتك ناقصه اوراق، شلون شغله؟ على كيفك بشغلنا. على كيفك عمي. نعم. تجينا فد 10 ايام. زين 10 ايام لحد ما تجينا تعليمات حتى نعرضها على لجنة الخدمة. okay؟ يعني اجيك 10 ايام؟ 10 ايام ان شاء الله. وانا عمك ما بي حلو، عندي عرف فغ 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 فغرات فغ فغ. شو اسويها؟ اغنية اسويها؟ درينا. اروح روح 10 ايام مضبوط. عمي مو عيب لا شدب عليه. رحم الله والديك. تراني كلام 2 ما يصير 3. لا مبين عليك مو صار 4 اشهر. يا اخي كون قنوع. شنو؟ قنوع، مو القناعة كنز لا يخلص. والله هي هاي شو اسمه؟ قناعة كنز لا يخلص. اي ترى اجيك، ترى انا عمك ترى كان وعندي فغ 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 ندري فغرات. روح الله وياك. هسه غير يحس اذا هو مطفي التهالي بال فغ فغ فغ. شفته من هذا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا، تفضل عمي. شي لازم ما عرفتني. لا والله ولا زغرم بيك، من حضرتك؟ شو القضية؟ انا الحارس. الحارس؟ coach المنتخب؟ قل لي صدق شو اخبار حبيب جعفر؟ قالوا مسوي عقد بالبحرين وسيد يلعب ما شاء الله بالامارات. يا عمي يا حبيب جعفر يا طوبة، احنا ملعوب بينا طوبة بعد عنك، شو القضية؟ انا بالاغا. ابو الفغا فغا فغا. عرفت يا بشرك معاملتك خلصت. الله يبشرك الله يبشرك. رحم الله والديك يا معود، متت صار 4 اشهر. رحم الله والديك. خلصت المعاملة بس بقى شغله بسيطة. وصلت التوقيع. خلص انت وبقى بس القيع، يعني جرب قلم ايش؟ القيع نمشيها بالقيع بعد عنك. اي والله بس عندي بعد كم يوم اجيك ان شاء الله. تجينا هيك 15 يوم. لا عمي مو انا تعبان وعندي. ادري عندك فغا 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 فغا. قربت الديوان يضيف. لا مو درينا عندك فغا. مو فرحان فرحان يا بعد عمي. بسيطة بسيطة ان شاء الله. فد يعني 12 يوم 13 يوم مش مغنى. وتجينا من السبت ب 11:30 الظهر. شو الظهر؟ عمي انت خابر غشيم، انت شايف الازدحامات ببغداد؟ احنا موظفين نطلع ب7 نوصل ب 11:30 للدائره. الله يخليك. اجيك السبت واخذ ان شاء الله المعاملة. تاخذ ان شاء الله. بس لا تنساني ترى انا عمك عندي فغا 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 فغا. روح روح عمي بس فضحتك. فرحان ما اقدر فرحان. الله حقك الشرعي راح اعطيه الحين. شو مسوي؟ اي والله رحمه الله. حتى تحضر امورك يعني ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء اشكرك اشكرك اشكرك. صدق كذي بهيك وارجع تعييني. بس لا تنسى عمك. عمي لا ما انساك صدق كذي. يا الله. الله وياك الله وياك، مع السلامة. هسه غير يحس اذا هو مصعد الجامات وضاربها center lock والتهالي بس فغا فغا فغا. شفته من الفغاني فغرات. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا يا بابا. ايش رايك؟ طلعت المعاملة. لا، ابني نجح في المدرسه، الحمد لله. كنت ما متوقع ينجح لانه هو حتى بالرياضة راسب خطير. نجح ها؟ الحمد لله. اي على الخير، بس قل لي معاملتي وين صارت؟ رجعها المدير. ليش؟ يقول اوراق ناقصه خطير. ما في حكي، ما في حكي، كل المستسمكات موجوده، مستسمك مستسمك. عم مستمسكات مو مستسمك. هي هاي مستسمكات كلها. عم على كيفك. ما اقبل، ولكم شنو تلعبون بيا؟ شنو انا رجال فقير شفتوني؟ على كيفك اعصابك. كل شيء اعرف انا ترى. ايه اعصابك على الحكي بيناتنا عمي. ايه شنو؟ معاملتك كاملة. اي هيك قلنا اول مرة. كاملة، بس شنو ناقصه ورقة وتمشي مثل الورد. هلا هلا، وين الوادم راحت؟ يريد مني رشوة. عمي رشوة يريد مني. عمي يا يقول رشوة. ورقة تمشي المعاملة. عمي يا رشوة. ماكو ورقة ما تمشي المعاملة. اقلب الدنيا عليك. يا رشوة يا وياك. تو ما حد له. وين الوادم؟ خايفين اهل الغيرة. يريد ياخذ مني رشوة. ورقة ورقة. عمي دقيقة خل افهمه. طبعا بسرعة يشكون، يعني ما يخليني افهمه. يا حبذا. ها تعال حضرة الضابط، جبت لك الضابط الكبير مال الدائرة. هذا الراد ياخذ مني رشوة وروح ابوك. عمي يا رشوة يا قشوه، الله يخليك، شنو الحكي؟ عمل حكي. ولك عيب عليك، ما استحيت من روحك. قال اعطيني ورقة وخليه هيك يمشي مثل الماء المعاملة. انت غاني؟ انت اي. عمي صار عنده سوء هضم. شنو؟ سوء فهم. انا قلت له ناقصه ورقة مال الفحص، الله يخليك. شنو يعني احتمال نظره ضعيف، يعني انا هذا الحكي حكيته. اخي تفضل الى المركز. مو عيب عليك؟ وراتبكم صارت زينة، مو كافي رشاوي؟ لا تفضل. اعطوك كلبشه. عمي شكرا متغدي، بس تحكي لي شرك. شنو متغدي؟ مو غدا، كلبشه كلبشه. ايوه ياخذونك هناك للمركز وتتذكرني من تشتغل عليك على الفقه الفقه الفقه. والله انا من شفتك قلت فقه فقه.